علاش؟ راه الجمهور هيماجي، راه نتوما خصكم تنظموا الامور ديالكم. حشومه هادشي. دابا حنا بغينا ندخلوا ما لقينا منين ندخلوا، ومعنا وليدات الصغار رجعوا لديورنا مقطعين. سياد راه عيب وعار، راه عيب الله تيموتوا منكم. الا مات شي واحد راه منكم، يعني منهم. الا توفى شي واحد راه منكم. نتوما خصكم تقادوا الامور ديالكم وتنظموا الجمهور. انا كنتكلم على المنظم، الجمهور ديال الجيش الملكي تتقولوا الجمهور، اسمح لي، الجمهور ديال الجيش الملكي تقولوا جمهور الجيش الملكي جمهور خايب، جمهور تيدير الشغب، جمهور ما منظمش. ها هو منظم، وكيف فيكم نتوما؟ هو عباد الله بغاو يدخلوا فيكم. الجمهور غادي منظم الشيء شباب، كتحمل المسؤولية. المنظمين صافي سالينا اللي بغا ينظم. مشينا للباب اللي خصنا ندخلوا منه ديال المنصة، ها هي جا فيها 3 و 4 و 5 لهيه. قال لك هذاك الباب ديال ال VIP غتجيو لهذا الباب هذا. جينا لهذا الباب هذا، البوليسي قال لك ممنوع هنا تيدخل حتى شي واحد. الباب اللي من لهيه ديال ال pelouse، منين ندخلوا حنا نقزوا السور؟ يعني الباب اللي وصل لكم وديما عسكر. الباب خلينا نهضر اخويا، الباب اللي خصنا ندخلوا منه قال لك هذاك ديال ال VIP غادي تدخلوا من هذا الباب هذا. هذا الباب هذا ممنوع تدخل. الباب اللي من لهيه ديال ال pelouse، ولا بغيتي تدخل خاصك دير الطواف. حشومه. يعني البارح شفنا الواقعة، قلنا ربما انها تكون عبره للمنظمين. شوف شي ديك الواقعة اللي وقعات، التنظيم ما كانش التنظيم، بغا ينظموا كاس العالم، وينظموا بعدا غير على الماتشات بحال هكا، ماتشات اللي ساهلين غادي ينظموا كاس العالم. واش نتوما هنا ما لقيتو ما نظمتو ما نظمتوش المسؤولين على هذا والرسالة ياخذوا العبرة من هذا الشيء هذا. عباد الله تيموتوا، عباد الله راه تيتوفاو. السلام عليكم. ديك من الاخر هاد الناس ما بغاوناش يجيو يتفرجوا في الرياضية. هنا شفتك في الباب اللي لتحت ودابا شفتك هنايا، شنو المشكل؟ اختي قال لك دور الباب اللي من لهيه، مشينا قال لك عاوتاني لا هنا تيدخلوا اللي عندهم هنايا فيها الصفراء ماشي الخضراء، قال لك عاود رجعنا، ها هما عاوتاني تيردوا فينا بزاف على هاد المسؤولين. يعني الباب كيصيفطوك لهذيك وهذيك عاوتاني تيصيفطوك لهنايا، ما فهمناش شي حاجة غيديروها لنا من عندهم، ما فهمنا والو. الرسالة اختي هو يكون شي نظام مزيان، وثاني حاجة نوصل واحد ال message، راه تقهرنا، انا ما بغيناش، راه عندنا 24 باب، حلوا لنا واحد البيبان بزاف، تحلوا لنا جوج بيبان وعندنا 50,000 متفرج ولا اكثر، راه بزاف هذا الشيء باش نتفاداو المشاكل. ودابا هما تيقول لنا سيروا المشاكل، ماشي حلوا لنا جوج بيبان، شوف شحال ديال الخلق كاين، واش هادو يدخلوا كاملين بجوج بيبان؟ راه شي حاجة خيالية انا هذا الشيء، فهمتي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. لان كيف ما.